السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم صلاح الدين من قناة تكسبرت، ورجعنا لكم اليوم فيديو جديد مثل ما عودناكم. اليوم يا جماعة الخير الفيديو بيكون شوي غير، لأنه بيكون عبارة عن تجميعة من أمازون أو عن طريق أمازون. الفكرة يتني باختصار شديد هي أني استلمت إيميل من أمازون مسوين خصم على هذا المعالج اللي هو انتل كور اي 3 10000 اف 10100 اف عفوا. طبعا مثل ما تعرفون الاف، او للي ما يعرف اف يعني ان هذا المعالج لا يحتوي على كرت شاشة مدمج او كرت شاشة داخلي، فبنحتاج كرت شاشة. التجميعة هي عبارة عن تجميعة اقتصادية مثل ما تشوفون. هاي هي القطع امامكم على الشاشة، على اساس انكم تعرفون شو القطع اللي اخترناها لكم في هذه التجميعة. التجميعة بشكل عام بيكون سعرها 2630 درهم في تاريخ تسجيل هذا الفيديو اللي هو 1 فبراير او 1 فبراير 2022. هذا الكلام انا اقوله على اساس انكم ما تجون عندي بعدين تقولي صلاح الدين انت اعطيتنا معلومات مغلوطه، الاسعار مختلفه. الاسعار تختلف وتتفاوت، ممكن تزيد ممكن تنزل. فعلى تاريخ هذا الفيديو هاي هي الاسعار. التجميعه هاي تقريبا سعرها بيكون $700 او $710 ل $715 بالضبط. اتوقع كفاءه اقتصاديه مع كرت شاشه خارجي، اتوقع هذا سعر ممتاز جدا. وعلى فكره نقدر ننزل اكثر من السعر، ولكن انا خليتها تجميعة اقتصادية مثل ما يقولون، نكون على السيف سايد او تكون ممتازة للاستخدام بشكل عام. اول شيء عندنا مثل ما تشوفون هني اللي هو الانتل الاي 3 10100 اف. المعالج هذا باختصار يا جماعة الخير بعطيكم مواصفاته على السريع. هذا دايركت من انتل على اساس ان تاخذون كل المعلومات عنه. مثل ما تشوفون هني عندكم 10th generation، وطبعا الجيل العاشر، مبني على معمارية ال 14 نانومتر، وعندكم في 4 أنوية مع 8 مسارات. 4 أنوية مع 8 مسارات أنا أشوفها بصراحة كافية جدا حاليا للألعاب كتجميعة اقتصادية أو كبداية. وصدقوني بتعطيكم أداء على الفل اتش دي ممتاز هاي التجميعة بإذن الله. مثل ما تشوفون هني مكتوب هني عندكم ماكس توربو فريكونسي، ومكتوب بعدين تحت انتل توربو بوست تكنولوجي 2.0. المهم يعطيكم 4.3، هاي السرعة القصوى أو الأعلى بوست للمعالج. وعندكم البيس هو يعتبر 3.6 فقط. ومن ناحية صرفية الطاقة فما ياخذ غير 65 واط. أما بالنسبة للرامات عندكم أول شيء هني كاتبين لكم أنه يدعم لين 128 جيجا بايت. ما أتوقع أي حد بيستخدم 128 جيجا بايت على اي 3، يعني ما أعرف ليش يدعم هالكثر. المهم عندكم ميموري تايب او اللي هو باختصار سرعه الرامات توصل ل 2666. يعني هذا المعالج اي رامات اعلى من 2666 ما بيستفيد منها. ولكن نحن في التجميعه ماخذين اعلى من هذا، براويكم الرام. والسبب هو السعر، بصراحه حصلتها بسعر مغري جدا. عندكم طبعا يدعم الدول شانل، عندكم هنا مثل ما تشوفون يدعم الدول شانل. واتوقع بس هاي هي اهم المعلومات. بعدين بننتقل للمذر بورد. المذر بورد اللي اخذناه اللي هو من اسوس برايم اتش 510M او الاتش 510، يدعم ال LGA 1200. عفوا نسيت اقول لكم، شوفوا يا جماعه الخير، انت الجيل العاشر والجيل الحادي عشر يشتغلون على السوكت اللي هو LGA 1200. فعشان شيء المذر بورد لازم يكون يدعم ال 1200. والمذر بورد هذا عباره عن مايكرو ATX مذر بورد. انا ما اشوف ان هذا شيء سيء، بالعكس اشوفه شيء جيد، لانه ممكن يركب على كيسات كبيره وكيسات صغيره. عندكم PCIe 4، طبعا هذا شيء ممتاز على اساس ان الواحد يقدر ياخذ اعلى اداء. عندكم M.2 يحتوي على M.2، ولكن فقط للتنبيه ما في هيت سينك. يمكن تضطرون انكم تشترون هيت سينك، ولكن عادي، او ممكن انكم تشترون M.2 من الجيل الثالث مع هيت سينك. وبشكل عام ال M.2 NVMe الجيل الثالث ما ترتفع درجة حرارته لدرجات جدا عالية او خطيرة، فممكن حتى تستخدمونه بدون هذا الشيء. المهم المذر بورد متواضع، ما في مواصفات كثيرة. ولكن في شيء واحد بس أحب أني أنبه، لأن في بعض الناس بيهتمون، لأني أنا أهتم في هذا الشيء بخصوص الأدرسبل RGB. اللي حاب أنه يكون عنده أدرسبل RGB مثل ما تشوفون البي سي كله هذا أدرسبل RGB اللي يعطيكم الرينبو أفكت. هاي يسمونه أدرسبل RGB، اللي هو يكون يعتمد على ال 5 فولت ل 3 بن، مو بال 4 بن ل 3 بن. المهم في 4 بن في المذر بورد هذا، ولكن 3 بن للأسف ما في. للأسف يعني بصراحة كنت أتمنى لو حاطين، ولكن في اقتصادية. المهم عندنا مدخلين للرامات مثل ما تشوفون دول شانل. والرامات في هذا المذر بورد تدعم لسرعة 3200. فيعني المذر بورد هذا حتى يدعم لسرعات أعلى من السرعة الأساسية اللي يحتاجها الاي 3. أتوقع يا جماعة هذا حتى تقدرون تركبون عليه اي 5 في المستقبل. مثلا حبيتوا أنكم تروحوا لل 10400
الاي 5 10400 ممكن انكم تبدلون بدون اي مشاكل. المذر بورد بيستحمل لان الباور ديليفري فيزز فيه ممتازه، وعندكم هني بعد في عندكم 8 بن فبيعطي باور كافي سواء للاي 5 حتى ما في اي مشكله. للاسف ما عليه اي هيت سنك، كنت اتمنى لو يكون في هيت سنك على الاقل لو صغير على اساس يساعد في موضوع التبريد، ولكن الاي 3 ما يحتاج التبريد العالي هذا. المهم خلونا احنا نشوف المداخل الخلفيه. عندكم هني هذا المدخل تعرفونه هذا مال الماوس القديم جدا، ما اعرف انه يستخدم هالماوسات لين الحين، ما اعرف ايش يحطونه اصلا في المذر بوردز. المهم عندكم هني بعدين في عندكم 2 يو اس بي، هذا طبعا الجيل الثاني، وعندكم هني اتش دي ام اي، وعندكم هني دي في اي اسمه هذا لو ما خاب ظني دي في اي اتوقع. المهم المدخل قديم جدا ما اعرف بعد انه يستخدمه في المكاتب اتوقع بيستخدمونه. المهم عندكم هني بعد في 2 يو اس بي من الجيل الثالث ممتاز، وعندكم هني بعد يو اس بي 2 يو اس بي من الجيل الثاني، يعني عندنا توتال 6 يو اس بي ممتاز. وهني عندكم مدخل الايثرنت كيبل اللي هو يدعم 1 جي بي، وهني عندكم طبعا مداخل الصوتيات وهذا شيء ممتاز. هذا هو هني عندكم حاطين لكم صوره لمحتويات الصندوق بشكل عام. هذا هو المذر بورد كان بشكل عام. سعره طبعا ممتاز جدا 300 ودرهمين ونص تقريبا او ربع. المهم مسوين عليه خصم 22%، وهذا سبب من الاسباب اللي اخترته لهذا المذر بورد. شفته مذر بورد يؤدي الغرض او يفي بالغرض في نفس الوقت سعره ممتاز. نروح للرامات. الرامات يا جماعه الخير اللي هي كينغستون فيوري 16 جي بي قطعتين، كل قطعه 8 جي بي، وهذا شيء ممتاز على اساس ان نستفيد من الدول شانل. المهم بتكون سرعتهم 3600 ميجا هرتز. طبعا يا جماعه الخير هاي اوفركل، يعني تعتبر زياده عن اللزوم. اولا المذر بورد اللي عندنا ما يدعم الا ل 3200، وثانيا اصلا المعالج ما يدعم اكثر من سرعه 2666، ما بيستفيد منها يعني. ولكن وبصراحه بهذا السعر انا ما قدرت احصل اي شيء منافس لهذا السعر. في اقل نعم، في ارخص على سرعه 2666، ولكن فرق السعر ما يستاهل. الفرق كان $10، فالواحد يدفع $10 وياخذ هاي الرامات. ليش؟ مستقبلا لو حب الواحد انه يسوي ابجريد فبيكلف الموضوع $10 وبيكون هو في السيف سايد مرتاح نفسيا. لو باكر بيطور للاي 5 بيفيده جدا، او حتى لو اضطر انه يغير كل التجميعه يروح ان شاء الله اي 9، هاي الرامات بتفيده حتى لو اي 9، وهذا شيء ممتاز جدا. عندكم مثل ما تشوفون CL17 اللي هو الكاست ليتنسي، وبعد هذا شيء ممتاز بالنسبه لسرعه 3600. المهم هاي هي كانت الرامات بشكل عام. عندكم بعدين بنروح لكارت الشاشه. كارت الشاشه اللي هو من شركه زوتاك اللي هو الجي تي اكس 1650 او 1650 اوفر كلوكت مثل ما تشوفون. جي دي دي ار 6. طبعا الجي دي دي ار 6 الفي رام فيه 4 في رام، تمام. ما اعرف ليش هني مو بذاكرينه، ولكن هو عباره عن 4 في رام. كرت متواضع ولكن بصراحه صدقوني بيعطيكم اداء ممتاز على 1080 بي بدون اي مشاكل. هو عباره عن مروحه وحده، صغير الحجم، صغير في الحجم ولكن صدقوني كبير في الاداء بيكون ان شاء الله. المهم عندكم المداخل هني، المداخل في عندنا اتش دي ام اي، وفي عندنا ديسبلاي بورت، وفي عندنا هني بعد دي في اي مره ثانيه. وهذا هو شكل الجرافيكس كارد بشكل عام، شكله صغير شي كيوت حبوب. المهم يفي بالغرض. سعره 1229 درهم. هني بنبهكم على شيء للي ساكنين في دولة الإمارات، سكان دولة الإمارات، ممكن أنكم تحصلون أرخص من هذا السعر في الأسواق المحلية، تحصلونه ب1100، ممكن تحصلونه ب1000 درهم حتى عادي. سامحوني الدول الثانية ما أعرف شو الأسعار اللي عندكم، فعشان كذا أنا اضطريت دولة الإمارات فقط. ننتقل للي بعده اللي هو التخزين بنروح مع الكروشل P2. ممتاز، أنا هذا استخدام شخصي، أنا أقول لكم ممتاز جدا. 500 جي بي، بنكتفي ب 500 جي بي حاليا. ممكن الواحد ينزل عليها النظام، ينزل عليها كم من لعبة مؤقتا اللي ما يشتري هارد ديسك. اللي يحب يشتري أكبر ممكن يروح مع ال1 تيرا. السعر 189 درهم ونص بالضبط. NVMe هذا جيل ثالث، ما كاتبين PCIe، هو جن 3. سرعة القراءة فيه 2400 MB، وسرعة الكتابة فيه 1900 MB. هذا بالنسبة للتخزين. أما بالنسبة للباور سبلاي، مزود الطاقة هو من شركة اسمها ايروكول. يمكن البعض ما سمع في هذه الشركة، ولكن شركة ممتازة بعد عن تجربة شخصية. عندهم منتجات ممتازة جدا، ولكن للأسف مو بمشهورين وايد عندنا في العالم العربي. المهم هو عبارة عن 650 واط 80 بلس برونز. طبعا مو بموديلر، ولكن مثل ما تشوفون هني في الصورة الكيبلات كلها موجودة وموصولة، هذا كل اللي تحتاجونه. أما بالنسبة للكيس، فالكيس اللي اخترناه هو من شركة اسمها أنتك. أتوقع بعضكم يعرفها وبعضكم ما يعرفها، بعد نفس الشيء من الشركات الوايد مشهورة، ولكن شركة ممتازة جدا ترى. أهم شيء في الكيس هو السعر 131 درهم. كيس عبارة عن ميد تاور
ATX بتركب عليه المذر بورد بكل اريحيه وبكل سهوله. يجيكم مع مروحه وحده خلفيه مثل ما تشوفون، ومثل ما تشوفون هني مسوين له ديزاين بالكربون فايبر بصراحه جميل جدا. وعندكم هني تمبر جلاس تقدرون تشوفون المحتويات او القطع الموجوده داخل البي سي. وفي نفس الوقت من الامام هو عباره عن مش وفي RGB. وهاي هي الواجهه الاماميه، هني بعد كاربون فايبر زياده مكتوب هني انتك، وهني في خط RGB ادرسبل RGB ممتاز جميل جدا. النصف الامامي هذا عباره عن مكان مفتوح، وهذا طبعا على اساس انه يدخل الهواء ويبرد على الكمبيوتر. بس في شيء واحد حاب اني انبه عليه اللي هو بخصوص RGB الامامي. RGB هذا اللي امامي يا جماعه هذا ادرسبل RGB، وهذا ممكن ما يشتغل معاكم كادرسبل RGB لان مثل ما قلت لكم المذر بورد ما فيها ال 3 بن. مثل ما تشوفون المنطقة العلوية هاي بعد نفس الشيء فيها هني مثل ما تشوفون شبك أو شبك هني موجود على أساس أن الإكزوست يقدر يطلع الهواء بشكل مناسب وعشان التبريد. عندكم هني زر التشغيل، عندكم هني زر الريستارت أو إعادة التشغيل، وهني عندكم مدخل للمايك وفي مدخل للسماعات الهيدسет. وهني عندكم 3 USB، 2 USB منهم بتكون جن 2 ووحده بتكون جن 3 مثل ما اشوف. هذا هو الكيس بشكل عام، وهاي هي الصور مثل ما تشوفون هني المروحه الخلفيه باينه اكثر. من ناحيه المروحه من ناحيه التبريد صح نسيت اقول لكم مروحه وحده ترى بدايه بتكفيكم يا جماعه، لان انتم اصلا المعالج اللي هو الانتل i3 هذا ترى للاسف مو بحاطين صوره، ولكن هذا يحتوي على مبرد، وصدقوني اكثر من كافيه بتكون للمعالج. ولكن اللي يحب منكم انه يعطي تبريد افضل ممكن انه يشتري له مبرد خارجي، ما في اي مشاكل. نرجع للكيس، هاي هي الصور بشكل عام بس على اساس انكم تشوفونها. المهم خلصنا من الكيس، وهاي هي تجميعه بشكل عام، هاي هي كل القطع وبس خلصنا معاكم. هاي كانت تجميعتنا اليوم، تجميعة اقتصادية إن شاء الله بتعطيكم أداء جيد في 1080p. وطبعا بس 1080p يا جماعة الخير، ما حد يروح مع 2K أو 4K مستحيل ما تشغل. المهم لو استفدتوا أتمنى أنكم تخبروني في التعليقات، حابين أني أسوي لكم تجميعات اقتصادية أكثر، حابين تجميعات متوسطة، تجميعات عليا، ما عندي أي مشكلة، الأمور طيبة، أنا حاضر، بس خبروني في التعليقات. لو استفدتوا من هذا الفيديو أتمنى أنكم تشاركونا مع الجميع، ولا تنسون الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس واللايك. شكرا لكم، في امان الله ومع السلامه.